بعد اذن قناه الجزيره نبعت تحيه، احسن تحيه للجاليه المصريه في امريكا. ليه بس عملوا ايه؟ الجاليه المصريه اللي مشرفينا هناك في امريكا بيوري الشعب المصري ده هو شعب متحضر، شعب متنور وما يضحكش عليه ابدا. بس الاعلاميين زعلانين من اللي حصل لهم يا ابو فوده. ايوه يا ابو عمو، زعلانين من اللي حصل لهم. ايوه يا ابو عمو، الناس قرفانه وبتقول للامريكان شوفوا ان الراجل اللي ظلمنا وقتل عيالنا جاي يضحك عليكم ويقول لكم ساعدونا. انا بنحيي الواد اللي ضرب يوسف الحسين على طيب بنقول يا ابو فوده، يا ابو فوده انت بتدفع كهرباء كام دلوقتي؟ بتدفع فاتوره الكهرباء كام دلوقتي؟ سيبنا نحيي اخواتنا الاول يا ولد عم واقول لك على. طب بس خلينا في الموضوع بتاعنا، زادت الفاتوره ولا ما زادتش؟ معلش زادت ولا ما زادتش الفاتوره؟ يا ولد عم زادت ما هندفعش، انا ما بندفعش اصلا، ما طالما زادت هندفع. ما تدفعش، امال بتقول ايه للمحصل؟ ما دام زادت تدفع منين؟ وخلي حالتنا حاجه، ما هو قال ما فيش واحنا كمان ما معناش. كل حاجه غلط مش دي بس. بتقول ايه للمحصل عشان ما تدفعش يا ابو فوده؟ نعم. بتقول ايه للمحصل عشان ما تدفعش؟ بقول له ما تجيش لوحيه، ما فيش اصلا. انا بقول له ما تجيش لوحيه وهو بيسيبك ويمشي كده عادي؟ هم ما خلوش فيها حاجه اصلا. شوف يا استاذ عبد العزيز، دول هم بيقول لك ايه؟ غلى الكهرباء وغلى الميه وغلى الخضار وغلى الطماطم وغلى الملوخيه وغلى البرسيم، وبتاع البرسيم بيقول عليه يبقى فلوس ندفع وسدد الكهرباء ولا ميه. اذا كان كل حاجه بيقول عليها ارهاب. شكرا ليك. كل حاجه جدع. شكرا ليك ابو فوده من سوهاج. معانا من الجيزه سيد، سلام عليكم.